السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي بإسراء، القناة المتنوعة جميع المحتويات. اليوم درت لكم الدرس الأول من الفيزياء للسنة الثانية إعدادي مسار دولي، اللي هو العنوان ديالو الهواء من حولنا l'air que nous entoure. دابا غادي نديرو la deuxième leçon. العنوان ديالها quelques propriétés de l'air et ses constituants، بعض خصائص الهواء ومكوناته. كما قلت لكم دائما غنشرح on arabe en français. المهم دابا عندنا première étape quelques propriétés de l'air. باش نعرفوا les propriétés de l'air خاصنا نديرو ان expérience. في لا بروميير اكسبيريونس عندنا ديك المحقنه راه ما غادي نقيسوها مبلغ، غير غادي نحطوها عادي جدا، غتبقى هي مي عكس لا دوزيام لا تروازيام اكسبيريونس. هادي راه كامله اكسبيريونس، ولكن في لا دوزيام و تروازيام كاين واحد الفرق. في لا دوزيام و تروازيام عندنا درنا اون بوس لو بيستون، on pousse le piston في la deuxième. في المحقنة الثانية غادي نجرو يا ربي سمح لي، غادي ندخلو المكبس on pousse le piston. من بعد في الثالثة on tire le piston on tire le piston، غادي نجرو المكبس المحقن. deux observations. Si le volume d'air diminue, sa pression augmente. L'air est compressible. Si le volume d'air augmente, sa pression diminue. L'air est expansible. أجي نشرحو كلمة ديال compressible et expansible. فكروا معايا شنو هو compressible et expansible. بطبيعة الحال compressible قابل للانضغاط و expansible قابل للتوسع. نمشيو ل 3. Conclusion. L'air n'a pas de volume propre comme tous les gaz. الهواء ما عندوش شي فوليوم المحدد بحال tous les gaz. Il est compressible et expansible، قابل للانضغاط وقابل للتوسع. اجي نشوفو واش غير قابل للانضغاط وقابل للتوسع ولا قابل بزاف ديال الحوايج، غنشوفوهم هادشي في الدرس. دابا غادي نمشيو لليطاب الاخرى masse de l'air. غادي نديرو باش نعرفو واش l'air a une masse. الكاستيون ديالنا واش l'air a une masse. باش نعرفو واش l'air a une masse on va faire expérience. كما كتشوفوا معايا في l'expérience غادي نديرو observation. la masse du ballon gonflé 477 غرام dégonflé 474.4 غرام. observation كما هادي راه l'observation la masse de 2 litres d'air est غادي نديرو العمليه باش نعرفو الا بغينا نخرجوا 1 لتر من داك الكره. شنو غادي نديرو لا ماس دو 2 لتر دير اي غادي نديرو M1 moins M2 égale 2,6 غرام. درنا M1 ناقص M2 كتساوي لينا 2.6 غرام. كما شفتوا معايا 2.6 غرام. ودابا غادي نديرو ان كونكلوزيون. قبل غنشرح لكم في M1 moins M2 égale عندنا هنا égale 2,6. في الحالات الاعتياديه اللي هي في الشروط الاعتياديه اللي هي كونديسيون نورمال تقدر تخرج لينا 1.3 غرام. تنشوفوا فاش تخرج لك 1.3 غرام شنو هما داك الشروط اللي غيخرجوهم لينا 1.3 غرام، شنو خاص يكون يعني باش تخرج لينا 1.3 غرام. المهم نكملوا. درنا l'expérience observation. غنمشيو للكونكلوزيون.
غادي نقولوا بطبيعة الحال l'air a une masse d'air a une masse voisine de 1,3 grammes. نمشيو l'étape الأخرى. La composition de l'air. Expérience. On place une bougie allumée dans une cristallisoire où il y a de l'eau. المهم الاكسبيرونس نتوما كتشوفوا غادي نشدو شمعه، غنشدو بعدا اناء غنعمروه بالماء وغنشدو شمعه وغنخشيو الاناء في داك الشمعه وغادي نشوفوا شنو غادي يوقع، واش غتنطفئ ولا غادي تبقى بطبيعه الحال غتنطفئ. علاش اجي نشوفوا لوبزيرفاسيون، حبسوا لا فيديو شوفوا داك علاش زعما غادي تنطفئ داك الشمعه، علاش نديروا ليا ان اوبزيرفاسيون. و انا من بعد بلا ما تقراو هاد لوبزيرفاسيون اللي كاينه تحت من الاكسبيريونس، نتمنى تكونوا درتو هاد لوبزيرفاسيون ديالكم وغتشوفوه صحيح ولا لا. بلا ما تشوفوا هاد لوبزيرفاسيون، لو monte dans l'éprouvette de 1/5 manque d'un gaz. La bougie c'était pas d'oxygène. Le gaz qui reste emprisonné de l'éprouvette constitué essentiellement d'un gaz qu'on appelle diazote. Il y a un gaz qu'on appelle كاين واحد الغاز اللي سميتو le gaz diazote. نشوفوا دابا la conclusion. L'air est un mélange homogène de plusieurs gaz. Il contient environ 21 d'oxygène et 78 de diazote. 1% d'autres gaz. Le volume de غندير 1/5. المهم كما كتشوفوا هذه هي الكونكلوزيون ديالنا. نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس الثاني مزيان حيت هو درس ساهل. و ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم. ما نساوش معكم واحد لايك وابوني واشتراك في القناه وبارطاج مع الناس كامل اللي كتعرفوا من هنيتي يستافدوا ويفيدوا الناس عاوتاني الاخرين اللي كيعرفوا يبارطاجيو معاهم وغادا بحال هكاك. وتسناو الدرس الثالث باذن الله. مع السلامه. ونقدر نحط لكم دي فيديو على العلوم حياة والارض وبجميع الدروس ديال جميع المواد ديال الثانيه اعدادي وديال المستويات الاخرين. نقدر نقول لكم 3 ولا مستويات اخرين. وبقى لي غير نقول لكم السلام عليكم.